Bonjour et soyez les bienvenus dans cette nouvelle vidéo concernant les compositions de la troisième année primaire. مرحبا بجميع الأمهات اللي مازال ما اشتركوش، نقول لهم اشتركوا وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. بعض الأمهات طرحوا لي أسئلة وماذا بهم يشوفوا نماذج من الاختبارات. اليوم راح نقدمها لكم على رأس هؤلاء يوسف HB. أقول لكم مرحبا بالجميع. Composition du premier trimestre. Activité 1. J'entoure tous les A que je vois. يعني أحوط. J'entoure يعني أحوط جميع حرف الأ التي أراها. ما معنى جميع حرف الأ؟ شفتوا في الكتاب وفي كتاب الأنشطة عندنا 4 نماذج لكل حرف. يعني minuscule du livre, minuscule du cahier, majuscule du livre et majuscule du cahier. هنا لازم التلاميذ ينتبهوا ما يتقيدوش غير بهذه الآ فقط. كيقول لك tous les A يعني كامل كاع لي آ اللي كاينين في القائمة. الوغ نبداو ننبهوا التلاميذ تاعنا وأبنائنا كي يحوسوا على الحرف لازم يبداو بالحرف الواحد. نشوف الحرف الأول ما هو هذا إذن أحوط. الثاني ماشي باردون. الثالث أيضا الرابع تي. الخامس أحوط. حرف الدي ال بي بي إي او إيغريك جي H ماجيسكول N. إذن كاين 5 أنواع ولا 5 حرف من حرف الأ. Activité 2. Je complète les mots avec les syllabes. يعني أكمل الكلمات بواسطة المقاطع. احنا عندنا هنا كلمات، عندنا فراغ يعني ناقص بعض الحروف ناقصين اللي هما لي سيلاب. لي سيلاب هاهم هنا في الاقتراح. عندنا ما وعندنا دو وعندنا نا وعندنا تا. نشوفوا نحاولوا مع الكلمات نركب لي سيلاب ونشوف. عندنا هنا ان كار بل دونك يخصني حرف التا. كار تابل je mets le ta. Deuxième mot عندنا une tote. une tote وعندي الصورة راهي حبة تاع طوماطيش دونك تخصني طومات. تخصني الصور راهي مساعدة جدا للحصول على الإجابات الصحيحة. هذه حبة تاع الأناناس. أنا عندي أنا دونك تخصني النا. في الأخير هذا كامل نعرفوه دومينو. مينو يخصني حرف الضو. وهكذا انتهيت. دونك هنا عندنا هادو لي سيلاب باش ما يتخربطوش الولاد وصيوهم أي سيلاب يحطها يمسحها. عندك طوماط حطيت الماء امسح الماء. عندك الدو دومينو امسح الدو. هكذا باه ما يتخلطوش. نروحوا للتمرين الثالث. جو غولي لي مو. اربط الكلمات. هنا عندنا الكلمات مكتوبين بالمينيسكول وعندنا هنا عندنا نورمالمون هنا التمرين ما يكونش هكذا. نورمالمون لو كان كتبنا لهم منا كورسيف ومنا سكريبت ونقولوا لهم اربط بين الكلمة واختها. هكا راهي سهلة العملية، راهي تافهة. اربط فقط. نبحث على الحرف الأول نشوف هذه الطاخت بدات بالتي والآ والآغ والتي. طاخت هي نفسها. إذا التمرين هنا يعني ما لازمش يكون بالطريقة هذه. هادو النماذج استخرجتهم من الانترنت. بابا نفس الكلمة بابا يعني هذا سي دولو. عطاو لهم شرب الماء. هنا لاما نربط لاما بلاما يعني عطاو لهم غازوز. أمينة كيف أمينة. نورمالمون لو كان داروا لهم منا كورسيف سكريبت ومنا كورسيف هكذا باش يشوفوا التلاميذ اسكو راهم يعرفوا يحولوا الحروف ولا لا. التمرين الرابع. جيكري اون كورسيف يعني هنا عندي كتابة تاع الكتاب رايحة نحولها إلى كورسيف. كورسيف معناها خط الكراس يعني اتاشي الحروف اللي لاصقة في بعضها.
بون هنا لازم ننتبهوا منين نلقاو ماجيسكول نكتب ماجيسكول دو كاي، منين نلقى مينيسكول نكتبها مينيسكول. بون عندنا نادير ام لير، نادير ماجيسكول بويسك سي ان نون بروبر لانه اسم عالم لازمني نكتب ان ماجيسكول. نادير ونورمالمون هنا لو كان نحطوا لهم الاسطر حتى يشوفوهم اذا يحترموا لي ليني اي لي زانترليني، يعني بعض الاسئله في بعض الاحيان يعني ماهيش صالحه. نادير ام هنا نطلع واحد اون انترلين كيف كيف واحد واحد ام ليغ الال يطلع ثلاثة، الاي يطلع واحد، الار واحد والاو واحد. كما لاحظتوا احترام لي زانترليني مهم جدا. شوفوا النموذج الثاني. Première question, découpe le mot en syllabes. يعني جزء الكلمات إلى مقاطع. دي فوا يقول لك découpe ودي فوا يقول لك sépare. sépare يعني أفصل بين لي سيلاب تاع المقاطع تاع الكلمة. عندنا الكلمة الأولى sac. sac فيها سيلاب وحدة دونك نكتبها كاملة هنا sac. Deuxième mot vélo. عندنا زوج مقاطع دو سيلاب فيلو نكتب هنا في وهنا نكتب لو. الكلمة الثالثة لافابو، كاين الجزء الأول لا، المقطع الثاني فا، المقطع الثالث بو. ملاحظة صغيرة فقط، التلاميذ ما يكتبوش اون كورسيف هنايا باسكو كاين حروف مازال ما وصلوش ليهم كيما حرف الفي والبي مازال ما وصلوش ليهم. Deuxième activité, mets le nom qui correspond à l'image. اكتب الاسم المناسب للصورة. عندنا 3 صور وعندنا 3 كلمات. الكلمة الأولى موتو، الكلمة الثانية كارتابل، الكلمة الثالثة فوتوغراف. نبدأ بهادوك اللي نعرف والكلمة اللي تبقى سهلة نحطها مع اللي ما عرفتش. عندنا موتو، هاي هنا اون موتو نكتبها هنا اون موتو. هنا محفظة نعرفو نقولو ان كارتابل نكتب كارتابل هنا ان كارتابل. واش بقالي؟ بقالي فوتوغراف اللي هو المصور نكتبها هنا لو فوتوغراف. السؤال الثالث je complète par il elle. قرينا هادو لي برونون بيرسونيل. il يعني هو تعود على الاسم المذكر و elle يعني هي تعود على الاسم المؤنث. عندنا un و une يعني رايحين نعمروا هنا الفراغات يا اما بإيل ولا elle ولا ان ولا اون كيف كيف ان و اون هادو لي زارتيكل يجو هادو الاولين يجو قبل الفعل والثانيين يجو قبل الاسم. ان تدل على الاسم المذكر، اون تدل على الاسم المؤنث. الوغ عندنا هنا راهو يرسم ولا راهي ترسم، هي فتاة راهي ترسم نقولو ال ديسين. هنا راهو يلعب بالكرة نقولو il joue. هذه مرميطة كامل نعرفوها القدرة نقولو une marmite. هذا التليفون un téléphone. نشوفوا التمرين الرابع colorie le dessin et le mot qui correspond au dessin يعني لون الكلمة اللي تتناسب مع الصورة. عندنا في الصورة الأولى هي اللوحة لاغدواز قريناها كامل. عندنا بيرو طابل أغدواز تروس إذن اللون أغدواز. الصورة الثانية حبة تاع التفاح نقولوا بانان ولا بوم ولا أناناس ولا بوار إذن نقولوا une pomme. Cinquième, observe le dessin puis retrouve la phrase. انظر إلى الصورة ثم جد الجملة باردون. عندكم 4 كلمات تليفون، فريد، كاماراد، مصطفى. وعندنا في الفراغ أ son.
إذا حنا قلنا في اللغة الفرنسية الجملة تبدأ باسم بالفاعل طبعا. الفاعل ربما يكون ضمير، ربما يكون اسم إنسان، ربما يكون اسم شيء أو جماد أيضا. إذا هنا راح نبداو بواحد، يا إما فريد يا إما مصطفى. نقولوا مصطفى majuscule l'écriture du cahier bien sûr. مصطفى واش راه يدير مصطفى؟ راهو يتليفوني لصديقه فريد. الو نقولوا مصطفى téléphone à son camarade فريد. يعني مصطفى يهاتف صديقه فريد. Merci de m'avoir écouté. نزيد نشوفكم في نماذج أخرى بإذن الله.